بسم الله الحمد لله. ضبط الشديد. لو تيتر غادي يكون اريير بلان دو باج. فعندنا هاد الدوكيومون لاحظوا كنا شفناه قبل هاد الدوكيومون نفسه. هنا عندنا اوتوموبيل يعني باراغراف لي تيتر، ولكن كيفاش بغينا نرجعوه بهذا الشكل. الاريير بلان ديال لا باج نعطيوها اون كولور زائد نكتبوا اون فيليغران. لاحظوا هنا تتبان لكم رابور اوتو في هاد لابارتي ونبداو دي بوردور دو باج. فالريزولتا فينال هو هذا اللي بغينا نوصلوا ليه. فكيفاش نوصلوا للنتيجه غادي نطبقوه في هاد لاباج. عندنا عادي يمكن لكم تيليشارجوها من لو سيت ديال lectuto.com. فهنا نمشي لافيشاج لو جروب فونيتر شونجي دو فونيتر باش نجبد غير هاد لا فونيتر. فهنا عندنا لا فونيتر عاديه بغينا نابليكيو لها هذيك الاشياء اللي شفنا. اول شيء لي كولور، تنقسم لي كولور داريير بلان ديال لاباج. فتنمشي لميز اون باج يعني l'onglet mise en page في le groupe arrière-plan de page. لاحظوا عندنا le trio filigrane couleur de page et bordure de page. اول شيء غادي نبداو بكولور فقط كليك ونجليسيه غير بحال هكا. بطبيعه الحال الانسان اللي كان خدام في شي سوسيتي ولا شي حاجه يحاول يعزل دي كولور اللي غادي يكونوا واضحين مع لو تكست. سوبوزون غادي ننزل غير هاد لا كولور اللي عندي هنايا، او عندكم اوتر كولور موتيف كذلك، غادي نكتفي غير بهاد لي كولور اللي عندي هنا. فهنا كما تيبان لكم كولور دو باج. بغيت نانولي كولور دو باج فقط aucune couleur يعني تيكون بشكل عادي. فنخلي une couleur زائد بغيت نزيد une filigrane. filigrane شنو تنقصدو بها؟ تنقصدو بها هاد ليكريتور اللي تتكون هنايا. فهنا الانسان يقد يكتب مثلا رابور بلوس لو موا، او يكتب شيء معين هنايا في هاد لابارتي. تيبقى عليه استعمالات خاصه كل واحد علاش يبغي يستعمل هاد لا فيليغران. فاحنا غادي نكتشفوها. ففيليغران كاين توجور في لونغلي ميز اون باج في لو جروب اريير بلان دو باج عندي بوطون فيليغران كليك، وهنا عندي دي فيليغران بار ديفو. ما عرفتش واش يبان لكم في ليكرون مكتوب هنا برويون في هاد الاشياء، مكتوب اكزومبل او كيما مكتوب هنا اكزومبل 2. فانا غادي نمشي نيشان وندير فيليغران بيرسوناليزي كليك. عندي لا بواط دو ديالوج فيليغران امبريمي. يمكن لي نانستيري هنا. لاحظوا لوبسيون بار ديفو با دو فيليغران. image en filigrane كلي نكليكي ونسيليكسيوني وناخذ اون ايماج ونحطها كاريير بلان، ولكن ما عندناش واحد ليفي ايجابي بغينا نقولوا بحال هكا. تكست اون فيليغران لونغ لا لونغ فرونسيز، يمكن الانسان يكتبها بالعربيه او بالانجلي او يهز لا لونغ اللي غادي يدير بها لا فيليغران. تكست برويون هما بار ديفو تيكتبوا تكست برويون. غادي نكتب مثلا رابور بهذا الشكل، رابور اوتو بوليس كاليبري. يمكن لكم تنزلوا لو ستيل دو بوليس اللي يبان لكم مناسب. لا تاي اوتو غادي نخليها اوتو باش تشد لو دياغونال ديال لاباج. كولور مثلا غادي ننزل هاد لا كولور اللي كاين هنا. قبل ما ندير اوكي ابليكي غير باش نشوف لو ريزولتا فينال كيما تيبان لكم هنايا. رابور اوتو يمكن لكم تبدلوا لا كولور، يمكن لكم ترجعوها اوريزونتال تجي بهاد الشكل، ولكن تنفضلها بهذا الشكل دياغونال. ففيرمي بهذا الشكل. كاستيون لا بغيت نانولي لا فيليغران كيما تيبان لكم هنا فيليغران. لاحظوا سوبريمي لا فيليغران تتمشي لا فيليغران. غادي نخليها فيليغران هنا. شنو باقي لنا في هذا ليكزيرسيس؟ بقى لنا لي بوردور دو باج. فكليك في لو بوطون بوردور دو باج، وهنا لاحظوا كاين رومارك بوردور كنا شفنا في واحد لا فيديو خدمنا بلي بوردور. هاد لونغلي بوردور عندها علاقه مع شنو؟ مع لو تكست. وهنا بوردور دو باج عندها علاقه مع لا باج ككل. فكليك على بوردور دو باج. لاحظوا في لابيرسو غادي ننزل اونكادرمون، وهنايا عندكم لي بوردور. يمكن لكم تعزلوا لا كولور ديال لي بوردور، لو ستيل، لا كولور مثلا غادي ننزلوا ان نوار بهذا الشكل. لا لارجور كذلك نخليها بار لا لارجور. ولا عندكم دي موتيف هنايا مجموعه ديال لي موتيف. ملاحظه لي موتيف يقد ما يكونش عندكم في الاول. ملي تكليكو على بوطون ديال لي موتيف غادي يكون لكم انسيري لو سي دي ديال لوفيس 2010. فهنا خاص يكون عندكم لوفيس 2010 باش انستاليو هاد لا بارتي. اوكي. وهنا ندي مثلا لي بوردور دو باج. بور انولي يعني انا بغيت نسوبريمي لي بوردور دو باج فقط كليك على بوردور دو باج ونجي لهنايا. لاحظوا عندي اوكون. اوكي مشاو لي بوردور دو باج.